بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الخلق رحمة للعالمين، ثم أما بعد. نتكلم اليوم في باب جديد من أبواب كتاب التوحيد، وهو باب الخوف من الشرك. وقال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال الخليل عليه السلام كما في كتاب الله عز وجل: وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام. وفي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم قال: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه فقال: الرياء. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار. ولمسلم في حديث جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله لا يشرك وهو لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. هذا أو هذه الآيات وهذه هي الأحاديث التي جاءت في باب الخوف من الشرك. والباب الأول والباب الثاني تكلم عن التوحيد وعن معنى التوحيد، ثم تكلم الباب الثاني عن أن التوحيد وأن الذي يحقق التوحيد هو الإنسان المتوكل على الله عز وجل، وهو سبب من أسباب دخول الجنة. ومناسبة هذا الباب لما قبل ذلك أن المصنف هنا رحمه الله لما ذكر التوحيد وفضله وتحقيقه ناسب أن يذكر الخوف من ضده وهو الشرك، وذلك ليحذره المؤمن ويخاف منه، فإن الشرك أخوف ما يخافه المؤمن في هذه الدنيا. فباب الخوف من الشرك، كلمة الخوف ما معناها؟ الخوف هو توقع مكروه وهو ضد الأمن، فالإنسان الذي يخاف غير آمن. والشرك هو صرف شيء من العبادة لغير الله عز وجل. فإذا كان الناس يتعبدون لله عز وجل فلا يجوز بأي حال من الأحوال أن تنصرف هذه العبادة لغير الله عز وجل. الله عز وجل يسجد له، والله عز وجل ندعوه بالليل والنهار، والله عز وجل ننذر له. فكل هذه المسائل إذا صرفت لغير الله عز وجل كان هذا الباب يعتبر بابا من أبواب الشرك، وصاحبه يدق بابا من أبواب جهنم والعياذ بالله. فالذي يفعل الشرك والذي ينغمس في الشرك إذا كان عالما بهذا الحال فصاحبه خالد مخلد في النار. وهذا وإن كان بسيطا في أحوال الناس ولكنه كبير عند الله عز وجل. فالشرك من أكبر الكبائر وصاحبه مخلد في النار. قال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. لا يغفر أن يشرك به أي لا يعفو عن عبد لقيه وهو يعبد غيره تبارك وتعالى. ويغفر ما دون ذلك أي يغفر ما دون الشرك. كل عمل يفعله الإنسان دون الشرك حتى ولو كان كبيرة من الكبائر فهذا يغفره الله عز وجل لمن شاء، ويتوب الله عز وجل على فاعله لمن شاء. أما الشرك فإن الله عز وجل أغلق الباب على صاحبه، أغلق باب التوبة بعد حصول الموت. فإن الإنسان الذي يموت وهو مشرك بالله عز وجل فإنه يكون من أهل النار، حتى وإن كان من أعبد الناس. حتى وإن كان من أعبد الناس، ربما كان يصلي وربما كان يصوم يوما ويفطر يوما، وربما يكون لا ينام الليل، ولكنه في لحظة من اللحظات عندما يدعو يقول مثلا يستغيث بأصحاب القبور فيقول: يا حسين مثلا عندما يدعو. فهذا صاحبه خالد مخلد في النار كان يعلم ذلك. فنحن نعذر الناس بجهلهم في هذه المسألة. فربما يتعبد الناس كما يتعبد آباؤهم وأمهاتهم، وربما يصلون كما يصلي آباؤهم وأمهاتهم، وربما حيل بينهم وبين طلب العلم. فالذي تقوم عليه الحجة نأتي به ونقول له: هذا شرك وهذا دليله وهذا حجة هذا الأمر. فأما إذا نفر بعد ذلك وأنكر واستكبر فهذا وزره على نفسه، ثم بعد ذلك تقوم
عليه الحجة، ثم بعد ذلك نقول له أنت وشأنك، ونحكم على الذي يفعل ذلك بأنه مشرك شركا أكبر، وهو بهذا الأمر يدق بابا من أبواب جهنم والعياذ بالله. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. فأسباب الخوف من الشرك، لماذا نخاف من الشرك؟ نخاف من الشرك لأن المشرك هو الذي لا يغفر الله عز وجل له، وإن كان كما قلنا وإن كان من أعبد الناس. وأن الشرك يحبط العمل، فربما تكون رجلا متصدقا، رجلا محسنا، رجلا مصليا، رجلا صواما قواما، ثم بعد ذلك تستغيث وتنظر لغير الله عز وجل، تدعو غير الله عز وجل، حتى وإن كنت تدعو الله عز وجل وأنت صائم وأنت قائم وأنت تصلي، فتقول في أول النهار مثلا بعد صلاة الفجر يا رب اغفر لي، ثم تقول في آخر النهار عندما تزور قبرا من القبور يا حسين اغفر لي، أو أسألك يا حسين، أو أسألك بكذا وكذا، أو أسأل الله عز وجل بالحسين أتقرب إليه بالحسين مثلا. فكل هذه الأمور تعتبر بابا من أبواب الشرك. فالمشرك يحبط عمله، فأين صلاته وأين زكاته وأين صدقاته وأين قيامه؟ كل هذا يحبط ولا يأخذ به حسنة واحدة تنجيه من النار والعياذ بالله. والمشرك يحرم من دخول الجنة، والمشرك يحرم من دخول الجنة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إن الشرك أخفى من دبيب النمل. سعي النمل وحركتها تكون يعني لخفتها وعدم سماع مشيتها يطلق عليها الدبيب. الدبيب لا يسمع، دبيب النمل. فالشرك ربما لا يحس الإنسان به، وإن الذي يصرفه عن هذا الشرك هو العلم والحرص على تعلم العلم، والحرص على تعلم الشرك، والحرص على تعلم أنواع الشرك. فهذا يكون بإذن الله سببا واقيا من الوقوع ويعني الدخول في هذه الأبواب والعياذ بالله. والشرك نخاف أيضا من الشرك لأن الشرك أكثر من نوع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك كما جاء في صحيح الجامع من حديث ابن مسعود رضي الله عنه لما قال الربا 70 بابا، قال الربا 70 بابا والشرك مثل ذلك. مرة ثانية النبي صلى الله عليه وسلم قال الربا 70 بابا والشرك مثل ذلك. فهذا يستفاد منه أنه ينبغي على الإنسان أن يتعلم ماهية الشرك، وما هي أنواعه، وما هي أسبابه، وما هي الأمور التي تدعو إلى الشرك. فهذا يطلب بالعلم والحرص على تعلم العلم والحرص على تعلم الشرك وما يتعلق به. وأيضا ينبغي علينا أن نتعلم ما هو الأثر الذي يترتب على الخوف من الشرك. يترتب على الخوف من الشرك أو ثمرة الخوف من الشرك أن الإنسان عندما يخاف من أمر ينبغي عليه أن يحذر منه. فأنت الآن تخاف من الوقوع في الشرك لأن صاحبه خالد ومخلد في النار، ولهذه الأمور التي قلناها. فيترتب على ذلك أن تتعلم، يترتب على ذلك أن تعرف ما هو الشرك وما هي أسبابه وما هي أنواعه وما هي الأمور والأعمال التي تؤدي إلى الوقوع في الشرك. وكذلك أيضا يترتب عليك أن تعرف أمور الشرك وأن تترك هذه الأمور كلها صغيرها وكبيرها. وكذلك أيضا يترتب على ثمرة الخوف من الشرك إدمان الدعاء لله عز وجل، فهو تبارك وتعالى هو القادر على أن ينجيك من هذه الأبواب كلها. لهذا دعا إبراهيم عليه السلام وهو يقول واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. إبراهيم عليه السلام هذا الرجل الذي يعني كل ذرة من ذرات جسده تسبح وتذكر الله عز وجل، حياته كلها كانت لله، وكان يعني سبب ابتلائه في هذه الدنيا لأنه كان عابدا لله عز وجل، وكان يحب الله عز وجل بكل جوانحه،
وهي التي دعته جوارحه إلى أن يكسر الأصنام وأن يبتلى في ذلك. وجوارحه هذه التي شهدت عليه بحبه لله عز وجل، وهي التي بنت أعظم بيت في هذا الكون وهو بناء الكعبة، هو وإسماعيل. ومع ذلك يخاف من الشرك ويقول: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وأيضا نأخذ من هذا الأمر قول النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث الصحيح الذي قاله ورواه أبو بكر رضي الله عنه، لما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبي بكر، الشرك فيكم أخفى من دبيب النمل. يعرف هذا الأمر حتى نحذر. الشرك فيكم أخفى من دبيب النمل، وسأدلك على شيء إذا فعلته أذهب عنك صغار الشرك، أي أذهب الله عز وجل عنك صغار الشرك وكباره. تقول: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. فهذا علاج أيضا. إذن هذا دعاء من القرآن: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وهذا دعاء ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يحذر أمته من الشرك، ويقول له العلاج في أن تدعو الله عز وجل في هذا وتقول: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما أعلم. فقل في سجودك دائما، وقل في دعائك وفي تهجدك لله عز وجل: اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. لماذا تقول ذلك؟ لأنه لا يذهب عنك هذا الأمر إلى الله عز وجل، لأنك لا تحس به ولا تشعر به. فربما تذهب تصلي وصلاتك باطلة، وربما تذهب لفعل خير من الخيرات وهذا الفعل يكتب عليه بأنه باطل مردود، لأن سعيك فيه وحركتك فيه كانت لغير الله. ربما كانت لمحمدة الناس، وربما كانت من أجل ثناء الناس. هؤلاء الذين يتقربون إلى الناس بمثل هذه الأمور، أو يفعلون لأنفسهم أو يريدون لأنفسهم سمعة وسط الناس بأنهم محسنون وبأنهم خيرون، فيفعلون أعمالا يتقربون بها ليس إلى الله ولكن إلى الناس، فتحبط أعمالهم. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول: استعينوا على هذا الأمر بهذا الدعاء، فقل في سجودك وقل في دعائك، وعلمه لك ولزوجتك وعلمه لأولادك، وقل: اللهم إني أستغفرك، أو اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. فأنت تعلم علم اليقين أن الرجل الذي يطيل في صلاته من أجل محمدة الناس وثنائهم عليه فهذا عمله مردود، أنت تعلم ذلك، ولكن هناك أمور تفعلها وأنت لا تعلمها أن هذا شيء. فإن الذي ينجي من ذلك حرصك على هذا الدعاء، وحرصك على التقرب من الله عز وجل بمثل هذه الأدعية، فإن الذي ينجيك من هذا كله هو الله عز وجل. ولكن نسأل سؤالا: لماذا كان هذا الشرك من أعظم الذنوب؟ الشرك من أعظم الذنوب، نعم، ولهذا رتب الله عز وجل عليه عقوبات في الدنيا والآخرة ما لم يرتبه على أي ذنب من الذنوب. انظر إلى المشرك، يستحل دمه ويسفك دمه يؤخذ ماله ويؤخذ منه كل شيء لأنه مشرك، ثم في الآخرة يكون خالدا مخلدا في النار، يكون خالدا مخلدا. فهذا الشرك من أعظم الذنوب. لماذا؟ لأن الشرك ببساطة شديدة تشبيه للخالق بالمخلوق، أنت تشبه الخالق بالمخلوق في خصائص الإلهية من ملك الضر والنفع والعطاء والمنع، الذي يوجب تعلق الرجاء والخوف والتوكل والإنابة والعبادة كلها، كل ذلك يتعلق بالله عز وجل. فإذا صرفت أي أمر من هذه الأمور
الأمور بأن تظن بأن هناك من يضر وينفع ويعطي ويمنع غير الله عز وجل، فإن هذا تشبيه للخالق بالمخلوق. وجعلت من لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا شبيها بالخالق الذي يملك الأمر كله، فأزمة الأمور كلها بيده تبارك وتعالى، فلا راد له ولا معقب لقضائه وأمره، فهو صاحب الأمر وهو الذي يقضي كل الأمور، ليس ذلك لأحد من الناس. فإذا بعد ذلك ينبغي أن تتجه إلى الذي يملك الأمر كله، وينبغي عليك بعد ذلك أن يتعلق قلبك بمن له الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله. فكيف تساوي بين الخالق والمخلوق؟ فكيف تقف ذليلا خائفا بين يدي عبد فقير عاجز مثلك وتنسى ربك تبارك وتعالى القادر الغني الذي يملك الأمر كله، وأمره كله تبارك وتعالى بين الكاف والنون، إنما أمره إذا قضى، إنما أمره إذا أراده تبارك وتعالى، إذا أراد قضاءه أن يكون له كن فيكون. فإذا ينبغي عليك بعد ذلك كله أن تتجه إلى الله وأن تنسى المخلوق، ولكن هناك دائرة أسباب تأخذ بها، وأنت تأخذ بالسبب لأن الله عز وجل أمر بالسبب وأمر بأن تأخذ به، ثم بعد ذلك تتوكل على الله. إذا أنت في بداية الأمور ونهايات الأمور قلبك معلق بالله، في أخذك بالأسباب وفي حصولك على نتائج الأمور أيضا قلبك معلق بالله تبارك وتعالى. فبعد ذلك إذا أتى عليك باب من أبواب الشرك وتعلق قلبك بغير الله وأنت تأخذ بالسبب، وإذا تعلق قلبك بغير الله عز وجل وأنت تحصل على نتائج الأمور، فاستغفر الله وقل لا حول ولا قوة إلا بالله، والجأ إليه واسأله أن يغفر لك. فإذا دعوت وتبت إلى الله عز وجل من هذا الأمر تاب الله عز وجل عليه. ولكن الذي يموت على الشرك الله عز وجل لا يغفر ذنبه قليلا أو كثيرا. فإذا هو تبارك وتعالى الذي فتح أو الذي إذا أراد أن يفتح للناس رحمة فلا ممسك له، وهو تبارك وتعالى إذا أمسك هذه الرحمة عن العباد فلا مرسل أيضا لهذه الرحمة. فأقبح التشبيه أن تشبه الخالق بالمخلوق. فإذا ينبغي عليك أن تنزه الله عز وجل من كل هذه التشبيهات التي تنسب بها العجز إلى الله عز وجل، سبحانه عز وجل عن كل عجز وعن كل نقص. هو تبارك وتعالى القادر على كل شيء، وتبارك وتعالى الغني الذي لا يحتاج إلى أحد من خلقه. كل الناس فقراء، كل الناس في احتياج إليه، كبيرهم وصغيرهم، غنيهم وفقيرهم، صحيحهم وسقيمهم، كلهم بأكملهم محتاجون إلى الله عز وجل. فإذا كل هذا يدعوك إلى أن يتعلق قلبك في يقظتك وفي منامك وفي كل أحوالك وحركاتك وسكناتك، أن يكون قلبك معلق بالله عز وجل. منذ أيام جاء هنا يعني سبحان الله شاب صغير في سنه 16 سنة. 16 سنة كان عنده مرض الغدة النخامية، وهذا المرض يترتب عليه أن يفتح المخ هنا، عافانا الله وإياكم عافا جميعا. ونقول ذلك حتى يتذكر كل إنسان نعم الله عز وجل عليه، ونحمد الله عز وجل على الصحة والعافية التي هذه من أعظم النعم. أصحاب الأموال لا يعرفون قدر هذه النعم، وأصحاب الصحة لا يعرفون قدر هذه النعم، فنذكر بها ونقول لكم احمدوا الله عز وجل على الصحة والعافية. احمدوه تبارك وتعالى على أنكم تتحركون وتمشون وتنامون وتأكلون وتشربون ولا تحتاجون إلى أحد. هناك من الناس من يعيشون الآن لا يستطيعون أن يأخذون لقمة بأيديهم،
حتى إذا أخذوها بأيديهم لا يعرفون أن يمضغوها ولا يعرفون أن يصرفوها، وأنت تأكل وتشرب وكل ذلك يعني بتصرفات سبحان الله أو بأمور معينة تتم وأنت لا تشعر. وفي غاية الأمر أو في نهاية الأمر أنت تقول يعني ما الذي أخذت؟ هناك ناس منعمون وما الذي يعني أنعم الله به علي، وتستنكر نعم الله عز وجل عليه. فاحمدوا الله عز وجل على الصحة والعافية. فهذه الغدة إذا صارت إنسان تجعل يعني جسده به خلل، ربما تجد عضوا يعني به سمانة وتخ وعضوا آخر نحافة، فتنظر إلى هيكله تجد شيئا يأخذ شكلا القبال ثم البساط ثم كذا وكذا. فأنت عندما ترى شخصا مصابا بمثل هذا المرض يكفيك أن تنظر إليه، فنظرك إليه عبادة لله عز وجل تستحدث لك عبادة جليلة وهي حمد الله عز وجل على الصحة والعافية. تنظر إليه تقول الحمد لله وتراجع حالك مع ربك وتقول معي كل هذه النعمة ولا أشكرها، فتنصرف إلى الله عز وجل بتلقائية بسيطة جدا عندما تنظر إلى مثل هذه الأمور. هذا لمن كان في قلبه ذرة من إيمان، أما الغافلون فنحن لا نتكلم في هذه التاريخ. فجاء جاي يسلم عليه يقول بس أعمل عملية وكذا وكذا، يعني ربما كان في مخيلته أنه جاء يودع إنسان، يعني بكرة يتخيل بس القطعة دي كلها تتشل، فما حاله؟ فما تظن أنه قلبه معلق بالله عز وجل. فربما يعني يأتي إلى إنسان ربما يعتقد فيه الصلاة، وربما يذهب إلى دكتور يعتقد فيه الصلاة فيتعلق قلبه به. فقلت له كلمة واحدة، قلت له أنت الآن مقبل على العملية، إياك وإياك أن يتعلق قلبك بغير الله، لا طبيب ولا أب ولا أخ ولا صديق، فهو وحده تبارك وتعالى الذي إذا قدر لك الشفاء فلن يستطيع أحد من الناس أن يمنعك عنك هذا الأمر. فهو تبارك وتعالى الذي قال وإذا مرضت فهو يشفي. فانصرفت عنه وكان معه أبوه وأخوه وغيره. فهذا هو مفاد الأمر. مفاد الأمر أنك في كل أحوالك وتقلباتك وحركاتك وسكناتك ينبغي عليك ألا يتعلق قلبك إلا به. فهو تبارك وتعالى الذي إذا أعطاك شيئا لن يستطيع أحد من الناس أن يأخذ منك هذا الشيء، وهو تبارك وتعالى الذي إذا منع عنك شيئا فلا يستطيع أحد من الناس كائن من كان أن يعطيك هذا الشيء. نضرب مثلا لك وهذا عبرة لي ولك. هناك من الناس من يعيشون عيشة بسيطة فقيرة، وهذه العيشة ربما أنت لو عشتها تقول كيف يعيش الناس بمثل هذا الأمر. ربما يعني سبحان الله تجدهم يعيشون في فقر، في مرض، في كذا وكذا، وتسمع حاجات غريبة. تسمع واحد نزل من الدور مش عارف ل 14 ولا الرابع مش عارف ايه، ونزل يمشي يجري على رجليه. فهو الحافظ. وتجد أناسا آخرين منعمون يعني في صحة وفي عافية، وعليهم حراس بالليل وبالنهار على أن يحفظونه وعلى أن يراعونه ويهدئون بالهم بالليل والنهار، فما أغنى ذلك عنهم شيئا إذا أراد الله عز وجل به سوءا. لن يغني ذلك عنهم شيئا. انظر إلى وفاتي أو حفيدي ابن الويس، انظر إلى هذا الأمر. هل هذا كلامه في السياسة أم كلامه في الدين؟ لا في الدين. طيب الحمد لله. الحمد لله. بعيدا عن السياسة. بعيد. بس بهذا يعني أريد أن أوصل لك هذه الرسالة، هذه عبرة لمن يعتبر. انظر إلى الرفاهية، وانظر إلى الرعاية، وانظر إلى الاهتمام، ثم بعد ذلك كله قدر الله عز وجل له أن يموت. فماذا بعد ذلك؟
لن يستطيع طبيب ولن يستطيع حارس ولن تستطيع الدنيا أن تؤخر لحظة واحدة من حياتك، فهو الذي يقضي الأمر كله. فإذا بعد ذلك كله ينبغي عليك أن يتعلق قلبك بمن؟ بالله عز وجل. هذا هو المعنى، وهذا هو الإيمان، وهذا هو الإسلام، أن تسلم أمرك وأن تعرف الأسباب المطلوبة منك، ثم بعد ذلك لا ينشغل بالك ولا حالك إلا به تبارك وتعالى. سبحانه هو الذي يغني من أراد أن يغنيه، وهو تبارك وتعالى الذي يفقر من أراد أن يفقره. فهو الله عز وجل القادر الغني المعطي المانع النافع الضار، له الأسماء الحسنى وله الصفات العلى سبحانه تبارك وتعالى. قال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فبعد ذلك كله وبعد إيمانك بمثل هذه الأمور كلها، بعد ذلك تشرك بالله، فأنت تعرف أن الله عز وجل هو الذي خلق وهو الذي يرزق وهو الذي يدبر وهو الذي يقضي الأمور. كيف بعد ذلك تنصرف إلى مخلوق ضعيف لا يملك لك ضرا ولا نفعا؟ فإذا هذا من أقبح التشبيه، أن تشبه وأن تسوي الخالق بالمخلوق. فإذا ترتب على هذا الأمر عدم مغفرة هذا الذنب لمعرفتك بأن الذي يقضي الأمور ويسبب الأسباب هو الله عز وجل. إذا إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إذا نعم، صدق وحق. الله عز وجل يقول أيضا: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. هذا الذي قال وهذا الذي دعا بالدعاء هو إبراهيم عليه الصلاة والسلام. دعا بهذا الدعاء الذي بلغ أعلى درجات المحبة، فهو خليل الله. قال الله عز وجل فيه: ما اتخذ الله إبراهيم خليلا. والخلة هي أعلى درجات المحبة، والذي اتصف بهذا الوصف هو إبراهيم عليه السلام ومحمد صلى الله عليه وسلم. فإذا قلت محمد حبيب الله فهذا خطأ، ولكن قل محمد خليل الله صلى الله عليه وسلم وصفيه من خلقه وخليله، ولا تقل إيه وحبيبه، لأن المحبة أقل درجة من الخلة. فإذا خليل الله عز وجل إبراهيم، وخليل الله عز وجل هو محمد صلى الله عليه وسلم. واجنبني وبني اجعلني وإياهم في جانب وحيز بعيد عن الأصنام. فهذا أبلغ. فإذا كانت الأصنام في جانب والشرك في جانب وإبراهيم عليه السلام وذريته في جانب آخر، فهذا يعني أبلغ ويعني أقوى من أن يقول الإنسان مثلا: ولا تجعل الأصنام قريبة مني ولا تجعل الشرك قريبا مني، لكن اجنبني، اجعل هناك فاصل بيني وبين الشرك وبيني وبين الأصنام. إذا قلت صنما، فما المقصود بالصنم؟ الصنم كل ما كان منحوتا على صورة بشر أو صورة حيوان. واخد بال حضرتك؟ يعني احنا عندنا أصنام مثلا زي الوجود، ده مش أصنام، يعتبر أصنام، ولكن نطلق عليه الصنم إذا كان يعبد من دون الله. طبعا احنا مش بنعبد أصنام، هم الناس يعملوا مزار سياحي ولكن لا يعبد. وأيضا مثل الحيوان، ربما يكون هناك أسود أو ربما يكون هناك كذا وكذا على صورة أي حيوان. فإذا كانت هذه الأصنام تعبد فهذه تعتبر يعني شرك والعياذ بالله. إذا الأصنام جمع صنم، وهو ما كان منحوتا على صورة البشر أو على صورة حيوان. المعنى الإجمالي للآية يقول هنا المصنف أن الله سبحانه وتعالى يخبر خبرا مؤكدا أنه لا يغفر لعبد لقيه وهو مشرك ليحذرنا من الشرك، وأنه يغفر ما دون ذلك من الذنوب لمن يشاء، وذلك تفضلا وإحسانا منه تبارك وتعالى. لماذا؟ لئلا نقنط من رحمته تبارك وتعالى، أنه لا يغفر.
وأن ما عدا الشرك من الذنوب إذا لم يتب الإنسان من هذه الأمور داخل تحت المشيئة. إن شاء الله عز وجل غفر بلا توبة، وإن شاء عذب به. ففي هذا دليل على خطورة الشرك. وأيضا يؤخذ من الآيتين الخوف من الشرك، فإن إبراهيم أيضا عليه السلام دعا بذلك وقال: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ويؤخذ أيضا من الآيتين مشروعية الدعاء لدفع البلاء، وأنه لا غنى للإنسان عن ربه حتى وإن كان إماما من الأئمة، وإن كان عظيما من العظماء، فينبغي أن يقتدي به في مثل هذا الدعاء. وأيضا مشروعية دعاء الإنسان لنفسه ولذريته، دعاء الإنسان لنفسه أيضا ولذريته، فإن هذه من المنجيات التي تنجيك وتنجي ولدك وذريتك. دائما تدعو لك ولنفسك ولزوجتك ولأولادك، ولا تكن أنانيا في ذلك وتدعو لنفسك فقط. إذا كنت متحملا أمانة الزوجة وأمانة الأولاد فدائما ادعو لهم. والصالحون دائما يدعون يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. فالصالحون وعباد الرحمن لهم حتى همة في الدعاء، فيدعون لأنفسهم: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. مش كده بس، وجعلنا للمتقين إماما، يعني أئمة يقتدى بنا. فمن الممكن أن يدعو الإنسان: اللهم اجعلني من المتقين، اللهم اجعلني من الصالحين، ولكن همة عباد الرحمن حتى تكون في الدعاء، فيقولون: وجعلنا للمتقين إماما. سبحان الله. وكذلك أيضا الرد على الجهال الذين يقولون لا يقع الشرك في هذه الأمة فأمنوا منه فوقعوا فيه، لأن بعض الناس يقولون لسه هنتكلم في الشرك والمشركين وأبو لهب وأبو جهل، ولا يعرفون أن هذا مستمر إلى يوم الدين. انظر إلى كل بلد وإلى كل رقعة من رقاع الأرض تجد فيها شرك والعياذ بالله. وإن لم يكن الشرك بعبادة الأصنام وعبادة القبور تجد أيضا شركا بأمور أخرى ربما لا يعرفها كثير من الناس. فهذا الباب باب مهم جدا، وهو باب الخوف من الشرك. وفي الحديث أيضا: أخوف ما أخاف عليكم، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه فقال: الرياء. يخاف الناس الآن الضيعة، ويخافون الفقر، ويخافون الأمراض والأسفار، كل ذلك من أمور الدنيا. فأن الذي يحذر والذي ينبغي أن يحذر منه الإنسان هو ما يتعلق بأمور الآخرة. والنبي صلى الله عليه وسلم كان في دعائه يقول: اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يذكر أن الذي يخفف عليه المصيبة أن يذكر في هذه المصيبة هل هي في الدنيا أم في الدين، فإذا كانت المصيبة في الدنيا خفف ذلك عنه وهو لا يهتم بها. أما إذا كانت المصيبة في الدين فإنه يهتم لها. لماذا؟ لأن المصيبة في الدين تجعلك تخسر الدارين الدنيا والآخرة. أما المصيبة في الدنيا إذا صبرت عليها وأنت محتسب فإن الله عز وجل يرفعك بها درجات. فإذا أكثر من هذا الدعاء أيضا: اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يخف علينا من الفقر والضيعة وكذا وكذا من الأمراض والأسقام. حتى في حديث آخر صح عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال: والله ما الفقر أخشى عليكم. النبي صلى الله عليه وسلم حتى برضه نقول هذا الباب نصيحة للناس في مثل هذه الظروف والغلاء الفادح والأسعار الفادحة. النبي صلى الله عليه وسلم لم يخف علينا الفقر. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخاف علينا الفقر فهذا لا يشغلك، ولكن تأخذ بالأسباب الممكنة المتاحة حتى يوسع الله عز وجل عليه، ولكن هذا لا تخاف منه أبدا. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما الفقر أخشى عليكم، طب إذا ما الذي تخاف علينا؟ ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا. سبحان الله. يعني أقول لك أنا مش خايف عليكم الفقر، ده أنا خايف عليكم الغنى. والله ما الفقر أخشى عليكم
ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافسها من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. كما أهلكتهم يعني إيه؟ يعني أن الانبساط في الدنيا والتنعم في الدنيا كان سببا في هلاك قوم من الأقوام أو بعض الناس. فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يخاف عليك هذا الذي تعيشه الآن من غلاء أسعار وفقر وغير ذلك، ولا يخاف عليك مرضا وسقما، لأن المعتاد وطبيعة الناس أنهم في حال الفقر يقولون يا رب، وأنهم في حال المرض والسقم وغير ذلك من الشدائد يقولون يا رب. أما في حالة الغنى فإن الطبيعة تختلف، كما قال الله عز وجل: كلا إن الإنسان ليطغى إنه يطغى. لماذا؟ الله واستغنى. لما استغنى وغنى طغى ونسي ربه، ونسي أنه أو أن الله عز وجل هو صاحب. إذا يخاف علينا النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الأمور، ولكن أخوف ما يخاف علينا النبي صلى الله عليه وسلم يخاف علينا هذا الشرك، فيقول: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه فقال: الرياء. طب إيه هو الرياء؟ الرياء ببساطة شديدة أنت داخل تصلي وفي واحد أنت عاوز تطلب بنته، فأنت بتصلي 4 ركعات خليكم 12 ركعة كله خير وغير. واحد عاوز يشتغل في وظيفة ما، صاحب الشركة بيصلي في المكان، أول ما شافه نويت أصلي الظهر فجعلها قيام لي. لا مفيش هو عاوز يتوظف، عاوز يتجوز، عاوز يعمل أي حاجة، هو مش عارف يتعبد الله عز وجل ازاي، بس هي جايه معاه كده، كل ما يصلي زيادة كل الناس تحبه. فإذا كان على عبادة صحيحة، يعني هو داخل مثلا يصلي ركعتين حتى نرجو في الأمر، فهو داخل يصلي ركعتين، المفروض هو يصليهم بكل عظمة رب الناس، طبعا الفاتحة وبكل عظمة رب الناس، والفاتحة وبكل عظمة رب الناس، والموضوع كده انتهى. فجاب البقرة، لأن كان حتى من أهل القرآن، يعني حتى من أهل القرآن، حتى وإذا دخل في قلبه الرياء فإنه يحبط عنه، فالقرآن لا ينفع. فدخل يقرأ البقرة وأتعب صوته وأتعب رجله، وكل هذا منقوط عند الله. فلما نقض الله عز وجل عمله أغضب عليه الناس، وحتى وإن كان رضا مؤقت، يعني حتى إذا كان صاحب العمل ولا صاحب البيت اللي هيزوجها ليك يعني إيه رضى عنك عشان هو شافك كده بتتعبد، هذا بيسموه رضا مؤقت، بيكون إيه استدراج، خد بال حضرتك، حتى تطمئن. فلما تطمئن وتستقر الأحوال تنقلب عليك الأمور، لأنك إيه قصدت بعبادتك غير الله عز وجل، لأنك قصدت بعبادتك غير الله عز وجل. فإذا الرياء إظهار العبادة لقصد رؤية الناس فيحمدونه إيه عليه. وكمثل هذا أيضا الذين يدخلون في الانتخابات، شراء الأصوات مثلا، إثبات على الأبواب، ويدخل تجد راجل مثلا واحد عاوز يترشح نفسه يدخل المسجد يجيب مصاحف ويجيب حاجات خيرات كثيرة ويوزع على المسلمين، ولكن توزع على المسلمين وتوزع على الفقراء، إذا ما نيته هي عبادة، تصدق ويعني الإنفاق، كل هذا من أمور العبادات. فإذا أنفقت ذلك وإذا تصدقت بذلك ابتغاء مرضات الناس وحتى يقولون رجلا صالحا حتى تأخذ بذلك الأصوات فقد حبط عنه، ويصرف الناس ملايين. شوف حضرتك أنت تجمع مليون جنيه تجمعهم في كام سنة؟ مش هيجمعهم؟ لا، في ناس بتجمعهم ما شاء الله في مكالمة التليفون هو قاعد. فهذا رزق تبارك وتعالى يوسع على من يشاء. هو قاعد كده ممكن يعمل له تليفون ما عندوش مشكله، ربنا تبارك وتعالى الارزاق دي بتاعته، فانت عشان ما تتعبش نفسك في عمليه الارزاق دي، هو تبارك وتعالى له ملك وله سلطان، فما تتعبش نفسك في عمليه الرزق ده. انت بتشتغل 24 ساعه ويا دوب اللي جاي على قد الرايح، واحد قاعد بالتليفون في بيته عمل صفقه بمليون جنيه، بتاعتك دي؟ مش بتاعتي. لا بتاعتي، والله سبحانه وتعالى يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
فهو تبارك وتعالى الذي يبسط الرزق ويطيبه، حتى لكم بعد ذلك مهتما بهذه الامور. دي امور شكليه، انت بتاخذ بالاسباب، لكن بعد كده انت رزقك في الدنيا 50 مش تاخد غيرهم. عشان ده ايه؟ ما تكبرش، لا عشان تقنع. مش تقول انا رزق 50 طب انا ليه يعني؟ لا، عشان تقنع. لان الدنيا كلها لا تساوي عند الله عز وجل جناح بعوض. لا تساوي شيء. فمن اجل ذلك اعطاها لابي لهب وابي جهل، واعطاها لرؤساء امريكا واليهود، من اغنى الناس في الارض دلوقتي اليهود، وهم ابغض خلق الله عز وجل اليه. مش بتاعتك. فالدنيا عشان لما ما تسويش حاجه هو بيديها الدواء والدواء، لكن انت ما تحزنش. وعاوز اقول لك انت بتتحرك في الدنيا دي باسباب معينه، وبعد ذلك ستنقضي كل هذه الامور وترجع الى مستقرك، وترجع الى دارك، وهي دار السلام. نسال الله عز وجل ان يجعلنا جميعا من اهل الجنه. فاذا الرياء إظهار العبادة لقصد رؤية الناس لها فيحمدونه عليها، فهذا هو الذي خافه النبي صلى الله عليه وسلم علينا وهو الرياء. فيستفاد من هذا الحديث شدة الخوف من الوقوع في الشرك الأصغر، وذلك من وجهين. الأول أن الرسول صلى الله عليه وسلم تخوف من وقوعه تخوفا شديدا، وأنه صلى الله عليه وسلم تخوف من وقوعه في الصالحين. عليكم دية الضمير لمين؟ ده للصحابة، ويقول لهم أخوف ما أخاف عليكم. ده بيكلم الصحابة، المجتمع أو الجيل الذي يعني جعله الله عز وجل سببا لنصرة الإسلام والمسلمين، فما بالك بالجيل المتأخر بقى بتاعنا. فإذا كان هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم لسادات الأنصار وسادات المهاجرين، فما بالك أنت وما بالك نحن جميعا؟ فتخوف النبي صلى الله عليه وسلم من وقوعه في الصالحين، فمن دونهم من باب أولى، أو فمن دونهم من باب أولى. وكذلك أيضا شدة شفقته صلى الله عليه وسلم على أمته وحرصه على هدايتهم ونصحه له. والله ما تأخذ بنصيحة النبي صلى الله عليه وسلم إلا ويرتاح بالك، إلا وتجعل لنفسك يعني بابا مهم في حياتك تجعله باب الأولويات. يقول لك تشيل هم إيه وما تشيلش هم إيه؟ لا تشيل هم الفقر ولا هم المرض ولا هم السكر ولا كذا ولا كذا، يقول لك شيل هم الآخرة. مع ذلك تأخذ بالأسباب، ولكن عندما تهتم بأمور الآخرة. فهذا من شدة شفقته صلى الله عليه وسلم، أنا خايف عليك جدا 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 من أمور الشرك. والشرك له مداخله، والشرك كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أخفى من دبيب النمل. أنت تسمع النمل وهي ماشية بتشوف، محدش بيسمع دبيب النمل، فما بالك إذا كان هذا هو الشرك، هو حال الشرك أن تقع في الشرك وأنت لا تحس به. فالعصر من ذلك أن تفزع إلى الله وتسأله تبارك وتعالى أن يجنبك الشرك وذريته. وأن الشرك ينقسم إلى أكبر وأصغر، فالأكبر أن يساوي غير الله بالله فيما هو من خصائص الله كالدعاء والنذر مثلا. والأصغر هو ما أتى في النصوص أنه شرك ولم يصل إلى حد الأكبر. إذن هو درجة كبيرة ودرجة صغيرة. درجة كبيرة أن تسأل الناس فيما يختص به الله عز وجل، فإن الذي مثلا يشفيك من مرضك هو الله. إذا ذهبت مثلا إلى قبر المقبور قلت له اشفني، هذا شرك أكبر حتى وإن كنت من أعبد الناس. المسألة خطيرة جدا. طب أنت ما حال المسلمين الذين تراهم في المرسل والعباس السيد البدوي والحسين السيدة زينب وكذا وكذا؟ كل هؤلاء يذهبون إليهم وينذرون إليهم ويقولون ويدعون ويسألون المقابر ويسألون أصحاب الأضرحة أن تغفر ذنوبهم وأن يشفيهم من مرضهم وما شابه ذلك. طب أنت هتعمل إيه بقى؟ وهو اللي بيأذن الفجر، وهو برضه اللي بيصلي للناس، وهو اللي بيفضل الناس في رمضان، هو نفس الرجل اللي رايح يتمسك في الطريق يقول اشفيني وكذا وكذا. طب انت بتقول الكلام ده ليه؟ بقول لك عشان النبي صلى الله عليه وسلم
بقول لك الكلام ده عشان كتاب ربنا تبارك وتعالى. انت مش مسلم؟ مسلم. فاسمع لهذا الكلام واسمع لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الشرك شرك أكبر وهو مخرج عن الملة، بل تذهب إلى القبر وتدعو بأن يشفيك، أو تدعو صاحب القبر أن يشفيك وأن يعطيك مال وأن يرجع لك ضيعتك من مال وزوج وغير ذلك، فهذا شرك أكبر. فإذا أقمت عليه الحجة وقلت له هذا شرك أكبر والدليل كذا وكذا وكذا، ثم بعد ذلك يذهب، فهذا أصبح مشركا والعياذ بالله. نسأل الله عز وجل العفو والعافية. فالأكبر أن يسوي غير الله بالله فيما هو من خصائص الله، فالذي تدعوه هو الله، والذي تنذر له النذر هو الله عز وجل. والأصغر هو ما أتى به في النصوص أنه شرك ولم يصل إلى حد الأكبر. إيه الفرق ما بين الاثنين؟ الأكبر يحبط جميع الأعمال. الشرك الأكبر يحبط جميع الأعمال. رجل عمر في الإسلام 70 سنة، وفي 70 سنة حج مثلا 40 حج و40 عمره، وتصدق بملايين الجنيهات، وختم القرآن مثلا 1000 مرة، كل هذا لا ينفع، فقد أحبط عمله وأصبح مشركا وخالدا مخلدا في النار. الموضوع مش بسيط، الموضوع عاوز وقفة يشيب لها الرأس. أنت بتسمع الكلام ده عاوز تروح عند الأطرحة وتمسك سيف وتقول اللي قرب منها موته. الموضوع مش بسيط يا اخوان، لكن الموضوع يحتاج إلى حكمة وتأني. إذا كان لك صاحب أو صديق أو أب أو أم فحذره من هذا الأمر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم خاف علينا أخوف ما يخاف علينا هذا الأمر. ده مش كده، مش الشرك الأكبر، ده الشرك الأصغر، فما بالك بالشرك الأكبر؟ هتقولي بقى. فالأكبر يحبط جميع الأعمال. طب الأصغر يحبط العمل الذي قارنه فقط، ده الشرك الأصغر. الشرك الأصغر أنت بتصلي مثلا زودت في صلاتك شوية من أجل فلان وعلان، فهذه الصلاة التي مثلا تعبت نفسك فيها ساعة وقرأت فيها جزء من القرآن، كل هذا يحبط، ليس له قيمة عند الله. العبادة تساوي صفر، فهذا يحبط العمل. طب الأعمال اللي أنت عملتها قبل كده إذا كانت مخلصة فإن الله عز وجل يتقبلها. الأكبر، الشرك الأكبر يخلد صاحبه في النار والعياذ بالله، وإن كان مسلما وإن كان من أعلم، يأتي يوم القيامة مساويا للرجال والولاد، حتى وإن كان يشهد لا إله إلا محمد رسول الله. شفت الموضوع ماشي إزاي؟ فالأكبر يخلد صاحبه في النار، والأصغر لا يوجب الخلود، بل يعاقب على قدر ما اقترفه من أمور الرياء وغير ذلك من الشركيات الصغيرة. والأكبر ينقل عن الملة، أي يخرج الإنسان عن الملة، فهو يوحد يشهد بأن لا إله إلا الله محمد رسول الله، ولكن اقترافه بهذا الشرك الأكبر يجعله مخرج عن الملة. أما الأصغر لا ينقل عن الملة أو لا يخرج الناس عن الملة، بل يبقى على الملة ولكن يحبط عنه هذا العمل. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار. من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار. يدعو أي يسأل، فيقال دعاه إذا سأل أو استغاث به. ندا، الند المثل والشبيه، بأن تجعل الله عز وجل مثيلا وشبيها يساويه تبارك وتعالى. فإذا النبي صلى الله عليه وسلم يخبر في هذا الحديث أن من جعل لله شبيها أو مثيلا في العبادة ويدعوه ويسأله ويستغيث به، نبيا كان هذا الند أو غيره، واستمر على ذلك إلى الممات، أي لم يتب من ذلك، فإن مصيره والعياذ بالله إلى النار. لماذا؟ لأنه مشرك. واتخاذ الند هنا على نوعين: الأول أن يجعل لله شريكا في أنواع العبادة أو بعضها، أن يجعل لله شريكا في أنواع العبادة وبعضها، فكهذا الذي يدعو غير الله عز وجل،
فهذا نوع من أنواع الشرك، فهذا اتخذ لله عز وجل ندا. فأنت تدعو الله، وإذا سألت فاسأل الله. فأنت في هذه الحالة إذا سألت غير الله عز وجل فيما يقدر عليه إلا الله فإن هذا شرك أكبر. لأن في واحد يقول لك طب ما احنا بنسأل الناس، نعم تسأل الناس فيما يقدرون عليه كقضاء مصلحة أو قضاء أمر من الأمور أو قضاء بعض المصالح التي يعني يترتب عليها بعض الأمور فيما يختص البعض بالبعض، فهذه الأمور لا إشكال فيها. ولكن هنا المقصود السؤال فيما لا يقدر عليه إلا الله عز وجل، كدعاء الاستغاثة ودعاء الشفاء وغير ذلك، فهذه أمور لا يقدر عليها إلا الله. فإذا دعوت غير الله عز وجل في هذا الأمر فإن هذا شرك أكبر والعياذ بالله. والند على نوعين: الأول أن يجعل لله شريكا في أنواع العبادة أو بعضها، الثاني ما كان من الشرك الأصغر كقول الرجل ما شاء الله وشئت ولولا الله وأنت. فالمقصود من ذلك أنه يعطف العبد المخلوق على الله عز وجل، زي واحد يقول لك أنت ربنا فوق وأنت تحت والعياذ بالله، أو إن شاء الله ربنا هيقضي هذا الأمر وأنت، وربنا هيسر الأمور دي وأنت كمان هتيسرها. فدايما بيعطف بيقول العطف ونحو ذلك مما فيه العطف بالواو على لفظ الجلالة وكيسير الياء، فهذا لا يوجب التخليد في النار، وإن دخلها فإنه يدخل على حسب هذا الذنب الذي اقترفه حتى يطهر من هذه الذنوب، ثم بعد ذلك يدخل الجنة. الحديث الأخير الذي نختم به هو حديث جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من لقي الله وهو لا يشرك به شيئا دخل الجنة، ومن لقيه يشرك به شيئا دخل النار. لا يشرك به أي لم يتخذ معه شريكا في الإلهية ولا في الربوبية. شيئا نكرة، شيئا أي شرك سواء كان قليلا أو كثيرا. فالرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث يخبر أن من مات على التوحيد فدخوله الجنة مقطوع به، لا جدال في ذلك. كل من مات على التوحيد وهو لا يشرك بالله عز وجل فهذا يدخل الجنة، حتى وإن كان صاحب كبيرة، وحتى إن كان مصرا عليه فإنه يعذب على ما فعله من هذه الذنوب، وهو تحت مشيئته تبارك وتعالى. إن عفى الله عز وجل عفى، وإن أدخله النار أدخله النار، فكل ذلك على حسب مشيئته تبارك وتعالى. فهذا الحديث يستفاد منه أيضا وجوب الخوف من الشرك، لأن النجاة من النار مشروطة بالسلامة من الشرك، لأن النجاة من النار شرط ذلك السلامة من الشرك. وأيضا بيان معنى لا إله إلا الله، وأن ترك الشرك وإفراد العبادة بالله عز وجل هذا هو التوحيد. وأيضا قرب الجنة والنار من العبد، وأنه ليس بينه وبينهما إلا الموت. وأيضا فضيلة من سلم من الشرك. هذا ما تيسر جمعه في باب الخوف من الشرك. نسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الفائزين برضوان الله عز وجل ومن أهل الجنة. نعوذ بالله عز وجل من سخطه ومن النار، ونسأله تبارك وتعالى دوام الصحة والعافية، وأن يجمعنا دائما على محبته في هذه الدنيا وفي الآخرة في مستقر رحمته وفي دار كرامته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله.